الفنان اللي اكو احدى النساء اجت تشتكي لي، اخوها يبيع مي RO عندنا بالعماره. او جايبه عندها جلكان، عندها ايتام، وجاية لاخوها تريد من عنده ان يعطيها شوية لاطفالها مي. فقالت لاخوي تلبت، هو يدري بها ما عندها فلوس لان هي عندها ايتام. قال لها والله اخوي هو هذا مو الي المي، الاطفال يعود اطفال يبيعون. تصور رد الجلكان بيتها فارغ. الله أكبر. فقلت هاي وين والعباس وين؟ شلون هاي بالله تعال. الله، هذا هاي الاحساس. المشكلة، هاي المشكلة. ابو الفضل يقول لها وزنداي، يقول للحوراء زينب، يقول لها وزنداي حتى بالعرش يسمع وزن داي، ثجيل العتب كل كلمة وزن داي داي، فديت النحر وعيوني وزن داي، وكل هذا وحس تقصير بي. الله اكبر. الله. تقول له حاشاك يخسى من جل غدرهم كون حاشاك، وشف الموت لا ما قدر يحوشك، حاشاك من التقصير يا ابو الفضل. لا حاشاك، حاشاك وانت اللي اسست معنا الخوي. والله صح. هو يقولها ولا اعلام مثلك ما يصح اشجع ولا اعلام ولا اعلم. الحوراء زينب مو شجاعة فقط، لا، انه علم، علم زق العلم. مثلك ما يصح اشجع ولا اعلام، وبيارغ شرف رفت لك ولا اعلام. وزارة للثقافة انت، والاعلام، وزارة التربية انت وخارجيه. يا سلام يا سلام، بارك الله فيك. هي تقول له ولا اركان منك ترسوي البيده، ولا اركان انت خيت وما جت الدنيا، ولا اركان وزارة للدفاع انت، والاركان وكفاح ارهاب انت وداخلي. الله ما شاء الله يا اخي، مو قلت لك الشعراء الشعبيين والله عباقره، والله فوق العباقرة. لوحات الشرف اسمك ورث، يقولها هو، يقولها بلوحات الشرف اسمك ورسمي، بلوحات الشرف اسمك ورسمي، العرش بعيونه ضم رسمك ورسمي، اول ناطق اعلامي ورسمي، بديوانه فضحت ابن الدعي. هي تقول له نشرته الطف ثورة بصحف ربك، نشرته نشرته، وعمر على الخيم حارس، نشرته، يخسى من قال شعر اختك، نشرته، درس عفة صرت لاهل الحمي. الله. هو يقولها وطى روحه جبل بس الخواته، وطى روحه فداهن دم رقبته، وانطى روحه، وطى روحه بحث بالخوه عندي، والطروحه هناك تناقشت بالغاذري. سنت بارك ما شاء الله. هي شت تقول؟ الك بس لك راس الخوه شديت. انا وين يجي اقول له الك بس لك راس الخوه شديت، وشفتك يوم على العدوان شديت، اللي هي راية العباس شديت، شلون تعوفنا عدال امي؟ ويقول لها يا برا ظل عمنا الزكية اليوم جبر، يا برا المثل من خواته شلون يتبرر، يبرا مشى الناموس ويا الظعن، يبرا يبرا مشى الناموس ويا الظعن، يبرا ومشت ناطور وياك الحميد. الله. سبوا زينب أظنهم من سبوها، ولا همها سبوها من سبوها، لكن همها سبوها من سبوها. سبوا زينب أظنهم من سبوها، ولا همها سبوها من سبوها، لكن همها سبوها من سبوها، لأن حضرت ضبط حميد. بارك الله، بارك الله فيك. نرجع الإمام علي. لو اخذت من وقت. لا بالعكس، بالعكس. حتى ننتقل الى الفنان عبد الستار البصري. انا يزيدني شرف اليوم هاي. لا بالعكس، هاي الاسماء الكبيرة والرموز العراقية. انا كنت اهمن بالضيف الوياي. شرف عزيز صراحة. كبير والله. لا تخاف، برنامج السهرة عندنا بس والله العظيم. لا هو احنا كل العراقيين مبدعين. لا تخاف، بس انا هاي اطمن كل المشاهدين وكل الذين يريدون ان يحضروا الى حلقات برنامج السهرة عندنا. نتواصل مع الابداع. خلينا نحكي على القنوات الفضائية اللي قاعدة، خلينا شوي يعطيني مجال. وهذا الحوار يعني هذا يتوسع انت وفنان ما استقل. لا انا خلينا نحكي بالابوذيه، انا نحكي ابوذيه ما عندي. لا رسالتك في الابوذيه. ابوذيه مستقلة. اي مستقلة، مستقلة. قطار الغدر صدق ما استقل. ما اصعد. اي عافية، لا تصعد. ابد. دافع. قطار الغدر صدق ما استقل. عافية. وصحيح الفرح مسني مسته قليله. قلة. ياهو اللي قال عنها مستقلة. المدير الشمر والكادر امية.